يا اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد في الموديل ديالنا اللي كيتعلق بموديل زوين هو لوطوماتيك. في هذا الفيديو كما قلت لكم في الفيديو السابق راه غادي نهضروا على الطريقه باش نحدوا لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفيرت اي اون بوكل فيرمي. مزيان، لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفيرت اي فيرمي. اوفيرت كنمثلوا ليها هكا، المهم كنرمزوا ليها بحال هكا اف لا فونكسيون دو ترانسفير بوكل اوفيرت فونكسيون دو ترانسفير بوكل فيرمي. مزيان. غنوريكم الطريقه باش غادي تحدوا لا فونكسيون دو ترانسفير ديالكم. الا تعطات لكم واحد الشيما د بلوك معقده، شنو غادي ديروا نتوما؟ غادي ديروا لا سامبليفيكاسيون باش تحصلوا في الاخر على هاد لا فونكسيون دو ترانسفير، على هاد الشيما بلوك اللي هي سامبل، اللي فيها ان سول شين ديال الغوتور يعني ان سول شين ديال ديريكت. مزيان. ابخي ملي كتحصلوا على هاد الشيما يمكن لكم تحسبوا لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفيرت اي اون بوكل فيرمي. باش نحسبوا اون بوكل اوفيرت كيفاش غادي نديروا فونكسيون دو ترانسفير بوكل اوفيرت اللي يمكن نمثلوا ليها نيت، غنرمزوا ليها جي دو بي بحيث هذه دو بوين دو بي ايكال كومبيان اون بوكل اوفيرت ايكال لا شين ديال لا فونكسيون دو ترانسفير ديال هاد البوكل ديال لا شين ديريكت نضرب في لا شين لا بوكل ديال لا فونكسيون دو ترانسفير ديال البوكل ديال لا شين دو روتور. دونك ا دو بي فوا بي دو بي. هذه هي الطريقه سالينا، هذه هي الطريقه باش تحسب لا فونكسيون. الا قال لك في السؤال حدد لي عطيني لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفيرت، الطريقه ديالك لا فونكسيون دو ترانسفير ديال البوكل ديال الشين ديال الديريكت نضرب في لاشين في الفونكسيون دو ترانسفير ديال البوكل اللي كاين في لاشين ديال الغوتور. صافي. وكيفاش غادي نديرو باش نحددو لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي؟ فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فونكسيون دو ترانسفير بوكل فيرمي. كيفاش غادي نديرو ليها؟ مزيان، عندك جوج ديال الطرق باش دير اون بوكل فيرمي. عندك جوج ديال الطرق. شنو هما؟ اما تعتمد ليا على لا غولاسيون 5 ولا 6. صافي، هادشي اللي كاين. اما دير ليا 5 ولا 6. اون جينيرال دائما لا فونكسيون دو ترانسفير في الاخر دائما الاغلبيه كتلقاوها على هاد الطريقه كتكون هنا موان. دونك الاغلبيه كنطبقوا لا غولاسيون 5. دونك نطبقوا لا غولاسيون 5. دونك اف تي في اف ايكال كومبيان؟ نرمزوا ليها حنايا اش بي ايكال شنو كنديرو؟ لا فونكسيون دو ترانسفير ديال البوكل ديريكت هي ا دو بي سور واحد بلوس حيت هنا موان بلوس ا دو بي فوا بي دو بي. دونك هذه هي الطريقه. صح. الا قال لك اودي عطيني لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل اوفير، هاد الطريقه. الا قال لك عطيني لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي، هاد الطريقه. الا عطاك واحد الشيما معقده قال لك مباشره حدد، ما يمكنش تحدد. شنو خاصك؟ اول حاجه دير سامبليفيكاسيون، تسامبليفي الشيما بلوك ديالك حتى تلقى واحد الشيما بلوك فيها جوج ديال لي شين دغوتون والشين دغوتون والشين ديريكت، ومن بعد غادي تكون بكل بساطه غادي تخرج لا فونكسيون دو ترانسفير بوكل اوفير اي فيرمي. مزيان. واحد الشق سالينا. ولا عندنا ان بوكل ولا عندنا واحد قال لك السيستيم ديالك كاين في بوكل ان بوكل دو روتور يونيتير. بمعنى ان بوكل دو روتور يونيتير غادي نجي شرحنا هي ملي كتكون عندك لاشين ديريكت لاشين ديال الغوتور سو فورم ديال واحد الفيل، ان سول فيل. كيكون عندنا ان سول فيل. دونك في هاد لوكا كيكون عندنا ان سول فيل. دونك في هاد لوكا كتسمى ان بوكل ان روتور يونيتير. دونك هذا ايكال ان. مزيان. لا فونكسيون دو ترانسفير ديال ان سول فيل ديال الفيل ايكال ان. دونك لا ميم شوز غادي نشوفو لا كيفاش غادي نحسبوه لا ميم شوز كيفاش الطريقه باش كنحسب لنا لا فونكسيون دو ترانسفير. ولكن هنايا في البوكل يونيتير غادي نستنتجوا واحد الحاجه هي اللي غادي نشوفو دابا. دونك اف تي بي او ايكال كومبيان؟ هي جي دو بي. دائما الاغلبيه كنرمزوا ليها جي دو بي. نديرو هنا بي. مزيان. ايكال كومبيان؟ هي شنو درنا هنا؟ لا فونكسيون دو ترانسفير ديال بوكل ديريكت نضرب في لا فونكسيون دو ترانسفير بوكل اوتو ديال الغوتور ديال ديريكت. هادي شين ديريكت، هادي شين دو غوتور. مزيان. دونك ايكال ا بي فوا واحد
اللي هي نيت ابي، اللي هي نيت ابي. مزيان. دونك لا فونكسيون دو ترونسفورم بوكل اوفير راه درناه، دابا غادي نديرو لا فونكسيون دو ترونسفورم بوكل فيرمي. اف تي دي اف ايكال ا كومبيان؟ لا ميم شوز، اش دو بي ايكال ا لا ميم شوز. دونك لا فونكسيون دو ترونسفورم او بوكل ديريكت ها هي ماشين ديريكت على واحد ناقص. علاش ناقص؟ حيت عندنا موان ا دو بي فوا واحد اللي هي هذه. اشنو كتلاحظوا هنايا؟ هذه يمكن نكتبوها بواحد لا فورم اخرى، يمكن نكتبوها اون فونكسيون ديال لا فونكسيون دو ترونسفير اون بوكل اوفير، حيت عندنا هنايا هذه ايكال ا بي، عندنا هنايا ا بي، عندنا هنايا ا بي. دونك يمكن نقولوا بلي اف تي بي اف ايكال اف تي بي او سور واحد بلس، عفوا بلس ماشي موان، بلس بلس اف تي بي او. دونك هذه هي لا فولاسيون اللي عندنا. حيت علاش مشيت معكم باش نخرجوا هاد لا فولاسيون؟ حيت الاغلبيه ديال التمرين من هنا لقدام غادي نقول لك اسيدي ما بقاش غادي نعطيك الشيما بحال هكا باش تخرج ليا انت، ما بقاش غادي نعطيك هاد الشيما، غادي نعطيك لا فونكسيون دو ترونسفير فقط، غادي نعطيك لا فونكسيون دو ترونسفير وغادي نقول لك اسيدي هاد لا فونكسيون دو ترونسفير راها ديال البوكل ديال فونكسيون دو ترونسفير اون بوكل اوفيرت. وكنعرفوا غادي نقول لك واحد الانديس، راه هاد السيستيم راه كاين اللي بلاسي دون ان بوكل ا روتور اونيتير. مباشره غادي نقول لك عطيني لا فونكسيون دو ترونسفير اون بوكل فيرمي. شنو غادي دير؟ مباشره غتطبق لي هاد القاعده، تقول لي سيدي بما ان السيستيم راه بلاسي دون ان بوكل ا روتور اونيتير، دونك راه كاينه واحد العلاقه كتجمع ليا بين لا فونكسيون دو ترونسفير اون بوكل فيرمي الى اون بوكل اوفير. دونك ها هي اف تي بي اف ايكال اف تي بي او سور 1 بلس اف تي بي او. صافي غادي تخرج الاخوان. كنتمنى بلي الشرح راه كان مزيان. ان شاء الله غادي نديروا واحد التطبيق اللي هو خفيف ظريف، وغادي نخرجوا منه هادشي اللي درنا دابا، ومنها نيت باش ترسخ عندكم المعلومات. وغادي نزيدوا واحد جوج ديال لي زيكزومبل ولا ان سول اكزومبل باش ما نطولوش بزاف ديال الفيديوهات ان شاء الله. مزيان. دونك نسمعنا بغا نديروا واحد اكزومبل ونصاليو الفيديو ديالنا. مزيان. دونك نديرو واحد اكزامبل بليز او موان. دونك نسميو هادي او بي دونك 1 sur P plus 1 sur juge sur P. مزيان. نسميو هادي دونك لا تنهما. مزيان. الكيسيون ديالنا هو حدد ديال لا فونكسيون دو ترونسفير اون بوكل اوفير اي اون بوكل فيرمي. شنو هي الطريقه؟ بسيطه. دونك عندنا اف تي بي او نقدر نسميوها جي دو بي ايكال لا فونكسيون دو ترونسفير ديال بوكل اوفير ديريكت مضروب في هادي. صافي هي 1 سور بي بلس 1 مضروب جوج سور بي. دونك ايكال كومبيان؟ ايكال جوج سور بي او كاري بلس بي. بي فوا بي هي بي او كاري مضروب بواحد في بي هي هادي. دونك هادي هي جي دو بي. مزيان. ومن بعد غادي نطلب منك تحدد لي لا فونكسيون دو ترونسفير اون بوكل فيرمي. ساهله. اف تي بي اف ايكال كومبيان؟ هي كيفاش كنديرو لا فونكسيون دو ترونسفير ديال البوكل ديال لاشين ديريكت اللي هي 1 سور بي بلس 1 سور واحد بلس، حيت هنا عندنا موان هي هادي في هادي. دونك غادي تولي عندنا هادي في هادي هي هادي نيت هي جوج على بي او كاري بلس بي. مزيان. دونك غادي نحاولو نسامبليفيو. نحاولو نسامبليفيو كثر. دونك عندنا اف تي بي ال ايكال. دونك المقام الموحد هنا شنو هو؟ لأن 1 سور بي بلس 1 المقام الموحد هو
بي او كاري دونك غادي بي او كاري بلس بي بلس جوج سور بي او كاري بلس بي. هي هذه ومن بعد هذا مضروب في المقلوب ديال هذا دونك غادي فيه عندنا 1 سور بي بلس 1 فوا بي او كاري بلس بي سور بي او كاري بلس بي بلس جوج. دونك شنو يبقى عندنا؟ دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفور اون بوكل فيرمي اف تي بي اف هي هذه غتولي لنا بي او كاري بلس بي سور بي بلس 1 فاكتوريال بي او كاري بلس بي بلس جوج. دونك هذه هي لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي. مزيان اخوان، كنتمنى بلي الشرح راه كان باين وكان بسيط. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير واحد لابليكاسيون ولا جوج ديال غادي نحاولوا نديروا جوج ديال لي زابليكاسيون، جوج ديال لي فيديو. كل فيديو نديروا فيه واحد لابليكاسيون ما يكونش طويل، 5 دقائق 3 دقائق 4 دقائق، ما غاديش يكون طويل ان شاء الله. غادي نديروا واحد تكون نعطيك واحد لا فونكسيون نقول لك خرج لي اون بوكل بلاسي دون ان بوكل يونيتير، ونقول لك خرج لي ديال لا فونكسيون دو ترانسفير اون بوكل فيرمي. واحد لابليكاسيون اخرى غادي نشوف كيفاش غادي نديرو ان شاء الله. يا اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ما تنساوش دائما لايكات الفيديو وتشاركوهم بين الاصدقاء ديالكم ان شاء الله، مزيدا من دعم باش نستمروا ان شاء الله. يا اخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.